السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشوفوا في الصورة، اليوتيوبرز أم نعيمة البدوية مغربية، يعني تقريبا كامل القنوات تعرفوها، تعرفوا المراحل تاعها منين جازت، ويعني حتى لأن راكم تقريبا تتبعوا فيها. وريت لكم حاجة زوينة، وريت لكم حاجة خايبة، وريت لكم كلش. شاركت معكم مسكينه البارح وليدها وصل لها الخبر بلي توفى. ان شاء الله يكونوا الاخبار غير صحيحه. ووصلت مسكينه لدرجة حتى لحقت للسبيطار كما راكم تشوفوا. مسكينه ربي يعطيها الصبر ان شاء الله، وان شاء الله تولي لها وليدها في اقرب وقت سالم غانم، لان تعرفوا عندها غير طفل واحد والاخرين يعني بنات، 5 بنات وطفل، ربي يحفظهم لها ان شاء الله. نتمنى لها مسكينه الشفاء، لان هذاك وليدها فلدت عمرها، هذيك قطعه من قلبها كما نقولوا، عوينه راهي تشوف فيه ولدها. كتسمع الاخبار كما هاك يعني تلحق واحد مش غير يلحق للسبيطار، يقدر مسكين يهبل. ان شاء الله تكونوا اخبار غير صحيحه ويجيها ولدها ان شاء الله، ونتمنى لها الشفاء. انا من المتتبعين تاعها، نحب نتبع كامل الفيديوهات تاعها. انا تعجبني، علاش تعجبني؟ لخاطراكش صبوره، صبرت كبرت ولادها، يعني ما تدي رزق تاع واحد ما حتاه. امية ما قراتش يعني، وكما نقولوا كما نسعى وحنا راهي تسعى هي ثاني، يعني تطلع قناتها بالفيديوهات تاعها. حنا ثاني كما رانا حبينا نطلعوا القنوات تاعنا ان شاء الله. ونتمنى لك في هذا المنبر أم نعيمة البدوية ربي يشافيك ويعافيك ويولي لك وليدك في اقرب وقت. وتحية من الجزائر لكل يعني بلد اللي راهم يتفرجوا في هذا الفيديو. ومع السلامة، ونتلاقاو في فيديوهات واحدة اخرين ان شاء الله.